كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد بهاد التيكور هذا. كما كتشوفوا الزواقه ديالو سميتها ضامه، غنية على التعريف، معروفة محبوبه الجماهير. كما كتشوفوا ال pack فيه 4 طلامط كيف العادة، فيهم 2 مترو و12 مخده standard، كيطلعوا بهاد الديكور هذا كما كتشوفوا. الثمن ديالهم هو 16000 ريال. اللي بغاهم مرحبا يدخل صندوق الوصف، راه يلقى النمرة ديالنا تما، يتواصل معنا عبر الواتساب، يصيفط لنا المزينه والعنوان وال numéro ديالو، وحنا ما علينا نصيفطوا له السلعة. راه السلعة تصيفط تتوصل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. اللون ديال التفريشه هو الموف، نص simple في الموف والنص الاخر مزوق، والطليطه كلها درناها مزوقه، كطلع على الديكور هذا كما كتشوفوا. 4 طلامط كل وحده فيها 2 مترو و12 مخده. بالنسبة للعلو ديالهم هو 50 في العلو، 70 في العرض، كيطلعوا على حساب ال éponge العالي تيكون منه الارض. تنعاود نكرر، التفريشه فيها 4 طلامط كل وحده فيها 2 مترو و12 مخده. هذا يتسمى pack واجد مخيط مريقل مقاد، اللي بغاة مرحبا، واللي عجباتو الزواقه وعجبو اللون وبغى شي عبر اخر من غير هذا العبر اللي كاين في ال pack مرحبا، اي عبر بغيتي نصاوبوه لك كما كان، سواء كان صغر من هذا ولا كبر من هذا، مرحبا بالجميع. ما عليك يتواصل معنا عبر الواتساب، الواتساب ديالنا راه تلقاوه في صندوق الوصف ديال اي فيديو، ماشي ديال هذا الفيديو بوحدو، ديال اي فيديو في القناة دخلتي ليه راه غتلقى بزاف ديال الشكيلات، واي فيديو غادي تلقى الواتساب ديالنا في صندوق الوصف ديالو. ما عليك يتواصل معنا وتصيفط لنا المعلومات ديالك. هادشي اللي كاين اخوتي، ومرحبا بالجميع. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدو نستمروا معكم ان شاء الله في الجديد. هذا ما كان اخوتي، واللي بغى يشوف شي شكيلات اخرين اكثر من هادشي اللي في القناة يدخل صندوق الوصف ديال اي فيديو، سواء ديال هذا ولا ديال غيره، غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، كليكي عليه راه غادي يديه direct للصفحه ديالنا في الفيسبوك، يشوف الشكلات اللي بغا ويسكريني. تنأكد على ال screen، حيت بعض الناس يصيفطوا لنا تيقول لك بغيت اللون الزرق ولا الاحمر، تقول لهاش من زواقه، تيقول لك ما عرفتش واحد الزواقه دايرة كذا وكذا، ولكن ما عرفتش انت الشكل ديالها كي داير. هذا علاش من الاحسن تسكرينيو اخوتي، اللي بغى شي زواقه ولا شي لون عجبو يسكرينيه ويصيفطوا لنا، وصيفط لنا العبار مضبوط، غادي نصاوبوا عليه ان شاء الله ونصيفطوا ليه حتى المدينة اللي هو فيها. بالنسبة للمقر ديالنا حنا راه كاين في مراكش، سيدي يوسف بن علي، هذا مكان. التوصيل تيكون في مراكش ما بين ساعة ساعتين بالنسبة للناس اللي بغاو هذا ال pack هذا، واللي بغى شي عبر، اللي بغاو شي عبر اخر راه تيكون التوصيل ما بين 24 ساعة، ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. هادشي مع الناس اللي كاينين في مراكش. اما الناس اللي كاينين خارج مراكش الا بغاو يكومونديو مثلا هذا ال pack راه كيوصلوهم ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة، حيت واجد déjà واجد. واللي بغى شي عبر اخر خصو يتسنى واحد 4 ايام 5 ايام عاد توصلوا ديك السلعة ديالو، حيتاش غادي دير بحساب الخياطة ديالو غادي تاخذ واحد اليومين، عاد تزيد واحد اليومين اخرى ديال التوصيل، هي 4 ايام 3 5 ايام تقريبا عاد توصلوا السلعة. هذا ما كان اخوتي، وشكرا لكم بزاف، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدو نستمروا معكم ان شاء الله في الجديد. وبالنسبة لل pack راه كيف ديما فيه 4 طلام ديال 2 مترو و12 مخده مخيطين مقادين. وهذا ما كان اخوتي، والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.